فالفيردي اتصلحت له حلوه، فالفيردي وبيلينغهام هو رجل اللحظات الاخيره، رجل اللحظات. شوف هنا فالفيردي ينفذ الركنيه بعيده في القائمه الثانيه، خروج كيبا، خطيره، جول، خطيره، جول يفعلها فريق نابولي. يا سلام، استيغور، كرة خطيرة، بيلينغهام، فينيسيوس جونيور، جول، بيلينغهام وفينيسيوس وجول. لقطة رائعة مباغتة أمام دفاع نابولي كله في مكان. بيلينغهام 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 هذا اليوم عمرك 20 سنة، كيف سيكون حالك بعد؟ من هنالك جول، تضرب في القائم وتدخل البولو بعيدة مرفوعة الرأسية، الدفاع يتدخل ويخرجها، التسديد، فيدريكو فالفيردي. لم يكن الاستلام بالصورة المطلوبة، لكن عادوا، لا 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 لا، نعم، ولم يستلم بالطريقة المطلوبة، لكن وصل في المكان. مستمرة وقائمة داخل المنطقة الآن، فيني يعيدها إلى جود بيلينغهام، نعم، عندما تستعصي، عندما تستصعب يأتي جود. كرة من أجل التقليص، كرة ممتازة لإبراهيم دياز، يدخل أو لصالح رودريغو، جول، رودريغو، إبراهيم دياز وجول. روحوا شوفوا في الإعادة إذا كان في وضعية فالفيردي لوكاس، خطيرة، جول، يفعلها فينيسيوس جونيور ويسجل ثاني أهداف الريال، وثاني جونيور رودريغو ثنائية على أنغام برازيلية، رودريغو وفينيسيوس جونيور. هذه لعبة كرة ملعوبة على القائم البعيد، والهدف الأول هنا، الهدف الأول يسجل عن طريق اللاعب جيوفاني سيميوني. إيه الإثارة وإيه المتعة في هذه اللقطة. الهدف الأول بيسجله جيوفاني سيميوني بعد مرور 9 دقائق. اتعملت حلوة قوي كبارة سيخيليا للمباراة. وصل الانطلاقة مرة ثانية، إبراهيم دياز، رودريغو، العادل أمامنا، يأتي التعادل أمامنا هنا. لم يهنأ نابولي بهدف التقدم اللي سجل عن طريق اللاعب جيوفاني سيميوني الأرجنتيني، ويظهر أمامنا هنا البرازيلي رودريغو على طول ألابا. كرة حلوة قوي، بيلينغهام، يا عيني بيلينغهام دائما وأبدا. جود بيلينغهام هو من يجود في هذه اللحظات بهذه الأهداف وبهذه اللمسة، ويسجل في رابع مباراة، يسجل 4 أهداف مع فريق نادي ريال مدريد. نادي أمامنا أنجيسا، المحاولات نادي نابولي بدأ بقوة الشوط الأول، وبدأ بقوة الشوط الثاني. المرة دي أمامنا الكاميروني يطلق صاروخ، كان عنده هدف في مرمى غير ليفربول. مرور حلو قوي وتسديدة يا الأرجنتيني الشاب، مولد لاعب جديد أمامنا هنا. ادي ريال مدريد نهر لا ينضب من المهارات والمواهب، والمرة دي الأرجنتيني ابن ال 18 عام، والمرة دي يخدع ما توقعهاش أليكس ميلر. اللي أمامنا هو كأنه صاحب الكورة، يلعب يا على جمالها بقى، اوعى تضيع المرة
المرة دي، اوعى تضيع المرة دي، المرة دي أخيرا بيلينغهام اداها له مقشرة، قال له يا راجل روح سجل، وهو بيسجل. بص شوف بيلينغهام، ولكن هدف أخيرا يسجل أمامنا اللاعب خوسيلو. كرة خطيرة وهدف برلين السيشن مع روسيان رودريغو، عرضية خطيرة راسية، جول للريال. غارثيا مشروع الثاني من اجل الثنائية للريال، عرضية ثابتة بالشبكة دوبياتا للمرة الثالثة في تاريخ المرنجي، بينما الكرة تتصدى، تعادل كرام سيبايوس يستلم، سيبايوس الشبكة، جول. هاي للمراوغات، دياز يدخل، دياز ما زال، دياز يزيد، دياز يواصل، دياز يدخل، دياز يسدد وجول. ابراهيم دياز وجول للريال. الدقيقة الرابعة يفعلها ابراهيم، ثاني اهدافه في دوري الابطال هذا الموسم. نعم فعلها ابراهيم دياز لوحده، استلم، دخل، صمد وتوغل، سدد بيسرى في الزاوية البعيدة وجول الريال. صغيرهم بل قصيرهم فعلها ابراهيم دياز، 24 عام، هاو الاستلام ثم السقوط ثم التوغل. جود بيلينغهام شوت ممتازة وفيني والجول، 1-0 للريال مدريد. كجولازو يا فيني، جود بيلينغهام اسيست والجول يدور فيني عدي ولعبتي بيلينغهام، عرضية بالراس جول. المجري يعادل أوربان يولعها، انطلق في مشوار الشامبيونز الطريق الى وامبلي، والهدف الاول للسيتيزنز. خطا قاتل من لونين وبرناردو سيلفا جول يدور. 1-0 للمان سيتي، مفاجأة كبرى وانطلاقة صادمة أخرى في الدوري وربحها 4-2. يتقدم كامافينجا، يشوط جول للميرينجي. أي مباراة، أي عنوان لربع نهائي الأبطال، أي كورة، أي سحر، أي وثر، أي تأثير. أضرب يا كامافينجا، رودريغو جول مش ممكن. الثاني خش يدخل داخل تيليه، 2 الميرينجي، 1 المان سيتي. مش ممكن ماتش مهبول، مش ممكن ماتش مجنون. شكرا يا لونين، هدفك شعل القمة. الكرة تتهيأ، الكرة تتحضر في فودن وجول. كجولاسو يا فودن، كجولاسو يا فيل. اللي ضيع يقبل، وفودن يعيد مانشستر سيتي. جريليتش سبحان الله، في لحظة قلت رغم الأداء السيء ما تعرف تولي 3-2، والله ولات 3-2، ولات 3-2. جفارديول من اليسار، جفارديول بيسراه، جفارديول بأقصى مداره يحط الكرة في شباك لونين. 3 من لوكا يمشي بالكرة لريال مدريد، وهدف الثالث. تاريخ يا فالفيردي، والكرة من فالفيردي بطريقة العادات الأوروغوانية. مش ممكن جولاسو عالمي، مش ممكن. فينيسيوس جونيور أرضية، جول. جونيور رودريغو جول. الريال شباك السيتي في معقلهم هنالك في ملعب الاتحاد. 1-0. دوكو فالفيردي، دوكو العرضية، جول. دوكو هو المنقذ، ودابراين يجد الطريق للشباك، يعدل النتيجة للسيتي ربع ساعة قبل نهاية المباراة.
مرات. الركلة الأولى مهمة جدا لذلك ينفذها عادة الأحسن فورما. ركلات الحظ هذه. خوليان ألفاريز من أمام أندري لونين. أول ركلة للسيتي. خوليان ألفاريز وجول. بروعة خوليان ألفاريز. خبرة كبيرة. إيدرسون في المواجهة. لوكا مودريتش. ضيعتها لوكا. إيدرسون نلعب نصف نهائي من دون فريق انجليزي ام من دون فريق اسباني. برناردو سيلفا يتولى تنفيذ. سيلفا انت لست في حصة تدريب. بيلينغهام هكذا تنفذ ركلات الترجيح والا فلا. جود بيلينغهام بيمناه. استرجع انفاسه كوفاتشيتش ولونين. كوفاتشيتش وضيعتها. خايف وضيعها كوفاتشيتش.